عادات سيئة يفعلها الأطفال مع التجهيزات المنزلية خصوصا الثلاجة. كلما كان بابها سهل الفتح تكون مشاكل ويزداد الخطر على الأطفال، وتفسد الأطعمة والأشياء بداخل الثلاجة لكثرة الفتح والغلق العشوائي. فما الحل؟ قفل الثلاجة بكابل قوي وشريط لاصق أفضل منتج لحماية الثلاجة والحفاظ على ما بداخلها من التلف. مميزاتها عديدة وفوائدها كبيرة للتخزين بشكل آمن. هذا القفل لا يحتاج للعناء في تثبيته، لن تقوم بالثقب أو تخريب الثلاجة، ولن تستعين بمتخصص، فهو سهل للغاية يمكن لأي شخص تركيبه. ثلاجتك ستبقى في أمان دون التفكير في شغب الصغار أو تعرضهم للأذى.